علال. بخير. انت فين كنتي؟ انت كنت في الحملة الانتخابية ديال الهاشمي. مزيان اسيدي. وكي داير البرنامج الانتخابي ديالو؟ بنين. اوي. كنقول لك من البداية دار لنا اتي ديك حلوة كعب غزال. أيوا. شوية ويجيب لك حلوة la crème صغيرة مع العصير. شوية هو يدخل معنا المعقول. قال الكلمة. الدجاج حط لينا 4 فراش في طبسيله صاحبي. وي. لا لا، هاد السياسيين هادو تيشقاو. شنو من شقا كذا؟ وحتى الكوكلي اللي حط لينا خاصك تشقى عليه باش تلقاه، اما الدغميره خاصك تكون سياسي محناك. حتى يلا معايا الحملة الانتخابية ديال ود بريكس. انا ما نحضرش لهداك. علاش؟ ما سياسي ما والو. فين هما المبادئ؟ حتى راه داير 5 ديال المبادئ محمرين في الطبسيل. وفين هي الشفافية؟ وراه داير الشفافية بالقرفه واللوز. والاخلاق. وراه جايب بادر وعبي والشيخ هذوكا. دخلنا عليك ودوك نمشيو. وسير بدل هاد الحوايج وحيد ريحه العرق. وإلا كان جايب شيخ هذوكا غنعرقو علاش ندوش؟ زيد زيد، شحال زيد عليك التعاويد. وسيدي ادريس. لا، لا، لا. الله سيدي لا عيب عليك الشوهه. لاقني. قلت لك ما نمشيش معاك عند هذاك الكذاب. فاش كذب عليك؟ قال لك غنجيب لكم الراقيسه دوكا، جايب لينا شيخه مدكوكه فيها 200 كيلو كتشطح باركه. بغيت نعلق لها ما لقيتش عنقاش. قال لك غنجيب لكم الشراب المزيان، جيب لنا ماحيه جرحاتني يا صاحبي. زيد زيد ادريس زيد. انا غنصوت على ولد الماحي. ولد الماحي ادريس مات. وليني رجل. مشيت ناس واقي. زيد ادريس زيد. كي داير البرنامج تاعك؟ طيباتني البوطه. الكلمة ديالو شنو قال فيها؟ وكي داير ال programme ديالو كي داير؟ بنين. أوي. طيباتني البوطه. قال لي programme. الكلمة. الدجاج. غنشير على امكم. لا، من ضحكتي. وفين هما الاخلاق؟ اخلاق. فين هما الاخلاق؟ راه جايب بادر وعدوش. وراه حابسها من السلام عليكم. انا ليش غنمشي نغسل العرق؟ غنعاودو نعرقو، غنعاودو نعرقو. غنعرقو، غنعرقو. علاش غندوش؟ كتشطح باركه، بغينا نعلقو لها ما لقيتش عنقاش.